ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هعمل بقى سمك بولتي وسمك مكرونه ورز الصيادين. النهارده بقى عندي تتبيله السمك بسيطه جدا ان شاء الله. فلفل رومي احمر واخضر وتوم ومعلقه كبيره من الهريسه بتاعت هريسه الشطه وليمون ومعلقه من الكمون ومعلقه من الكزبره ومعلقه من الملح. هحط بقى الكلام ده كله كده في الكبه زي ما انتوا شايفين كده حبيبي، بس ما عدا طبعا الليمون. هقلب هضرب قصدي ده كله كده في الكبة مع بعض، وهطلعها بالشكل ده، وبعدين هعصر عليها الليمون وهتبل بقى السمك. هقطع بقى السمك كده من الجناب كده، وهدخل برضو في التتبيلة. تمام. بعد كده هروح بقى اجيب حلة كده، احط فيها معلقة سمنة وزيت، وهحط بصلتين كبار متوسطين. تمام. وبعدين هقعد اقلب فيها كده لحد ما تغمق. تمام. بصوا كده يا حبايبي، خلاص هي البصله بتاعتي غمقت كده ولونها بقى حلو قوي. هجيب بقى طماطميه اقشرها وهبشرها اهي زي ما انتوا شايفين. ما بحبش احط الصلصه، يعني انا بالنسبه لي الطماطميه احسن من الصلصه بكتير، يعني بتدي طعم احلى. تمام. وهحط هنا رشه من الكمون ورشه من البابريكا ورشه من السكر، والملح بقى حسب رغبتك. تمام كده. بعد كده هحط الميه وهسيبها تغلي كده، وهرجع تاني احط الرز. اهي يا حبايبي غليت اهي. هحط بقى الرز بعد ما غسلته وصفيته كويس، وهسيبها تغلي كده وهسيبها تستوي. هسيبه بقى يستوي براحته خالص. بعد كده اروح اجيب بقى سلطه بلدي عادي جدا، هنعملها زي ما انت حابه اللي تحطيه، بس كده مش محتاجه يعني حاجه. وهجيب بقى الطحينه بتاعه السمسم، عندي رشه من الكمون ورشه من الملح وخل وميه. احط الميه الاول وبعدين الخل والسمك اللي انت عايزاه، بتطلع بالشكل ده كده. تمام. وطبعا بتحطي الكمون والملح وكده يعني. في ناس بتضيف لها اضافات تانية برضو براحتك. هنجيب بقى السمك وهحطه في الدقيق، وهخلص الكمية كده. وبعد كده هروح احط بقى الطاسة على النار، اسيبها تسخن، وهحط سمك المكرونة الاول. تمام كده. هرص بقى السمك كله المكرونة. خلاص كده شوية خلاص، وهطلعه. وبعدين هحط السمك البلطي، هطلعهم كده على مناديل. هحط السمك البلطي واحط كمان واحدة جنبها. تمام. بص يا حبيبي، الجنب اللي تحت خلاص استوى كده. هقلبها بقى معاكم كده بالشكل ده. بس كده يا حبايبي، هطلعها بقى على مناديل، وبعدين اقدمها كده تحتها بقدونس زي ما انتوا شايفين كده حبايبي. يا رب يكون الوصفة عجبتكم. لو عجبكم الفيديو دوسوا لايك واشتركوا في القناة.